يا خالدا، فاض الزمان بذاته ومطوق الدنيا بفيضه باته. يا واهبا وجه الحقيقة نوره، فإذا الحقيقة ترتوي بفراته. يا من روى عطش التراب بروحه، فإذا التراب يذوب في ذراته. من ضخ إكسير الحياة لموته، فبه الحياة تضج ملء رفاته. وأضاء هذا الرحب من أنواره، وأنار فجر العقل من هيهاته. زرع الضمائر في الصدور شهادة، ودنا من اللاهوت في قسماته. وقد استوى قلب الزمان بعشقه، فأتم في الوجدان كل عظاته. حين ارتدى سافي الرياح مخضبا، سكرت رياح الكون من آياته. وانساب من دمه المطهر جدول، طهرت بقاع الكون من لفتاته. نطقت سيوف البغي ذات عجيبة، تبغي خنوعا أحكمت حلقاته. جرت جيوشا كي تحيط بعصبة، أبت الخضوع وحطمت قبضاته. فإذا الإباء ينيخ راحلة على سير الزمان وكل منعطفاته، وإذا العقول استصرخته أجابها، ما صك سمع الدهر من صرخاته. يا رغبة في الموت تحت ظلاله، بالسيف فالتاريخ بعض رواته. أترى رياح الموت تخمد صوت من صنع الحياة وتلك بعض هباته؟ ما بين إصبعه المدار وكفه، فيها البقاء يميره بحياته. أو تجتلي ريح الكرامة باحثا، فيض الكرامة صيغ من بصماته. من نفه ينفى الظلام وجوره، والعز يبعث من صميم قناته. وإذا الممات له تراءى طيفه، كان الفرار إليه جل ثباته. حتى إذا حم القضاء وقضى له أن يعرج الناسوت منه لذاته، سقط الضياء معانقا وجه الثرى، والنجم عانقه بإيماءاته. وسقى الكرامة من طهور دمائه، فأضلت الماضي وكل جهاته. غضب الجليل لقتل سبط نبيه، فالله والأكوان بعض نعاته. والأفق خضب وجهه بدمائه، وأدار صوت الريح من آهاته. يا أيها الساقي إليك دماءنا، فاثمل بها واعزف على نبضاته. يا سيد النهرين والكونين، ما عطشت رؤاك فأنت سيد ذاته. هيهات تندمل الجراح مدى الرؤى من عينه أبدا ومن غاياته. ذراتنا جنت بجانب حوضه،
تستصرخ الأرحام في لاءاته. وتدفقت منه الجنائن ثرة حيث انسكاب الدر من عاداته، وعلى ضفاف الطف ينسج عرشه من تاخم الكرسي في شاراته. يا أمة بالوهن تنسج بيتها، كفي فإن البأس بأس لغاته. من طينه خلقت ومن لمحاته، فتحدثت عنه وعن كلماته. نور الإله بروحه متمثل، وذبالة المصباح من مشكاته. أنى لحرف أن يقارب فكرة من وحيه انبجست ومن ومضاته. ومن الزجاجة قد تلألأ كوكب زيتونه صلى على شجراته. ماذا أردت بقتله وبسلبه؟ يا مدية الغدر اسكبي نبوآته. أو ما شغلت بنوره عن نحره؟ أو كان قلبك حاضرا صلواته؟ أقرحت جفن الكون قاني حمرة، وأذلت دمع محمد وبناته. يا شاغل الأرواح في محرابه، يا مالئ الدنيا بإشراقاته، في أرض كرب والبلاء بها قضى، وبألف جرح في صدى طعناته. وإذا المثلث كان في قلب المدى، والمستحيل على مدى غضباته. والأعوجية في سرى جريانها الأشلاء، والبيداء ملء شتاته. وجبينها يحكي ضلال رجالها، شبح الحقيقة قد من سجداته. بات الزمان فراشه ودثاره، تتأجج الثورات من همساته. تستنطق الأجيال من سكراته، حتى ينال الحر حرياته. وعلى نداه الدهر جاء ملبيا، إذ أنزل القرآن في أبياته. هو من رسول الله جاء كما أتى، منه الرسول فيا لطهر صفاته. وهو الذي ظفر الخلود بروحه، بعث الحياة ولم يمت بمماته.